حبايبي هاي عجانة يصيحوها صناعية، هاي الحجم الكبير، هاي حجم الوسط، هاي الحجم الصغير. هسه هاي احدى الطلبيات، طريقة العجانة. لا، هاي تنشلع وبعدين تنحط لان الكرتونة ديز، اي، لان هاي هنا تطخ، اعتقد ما تقعد، بس هي بصورة عامة الترتيب بهذا الشكل، هي تقعد هاي ووراها تنقفل بهذا الشكل. تمام حبايبي، هاي عجانة يسموها صناعية، ما شاء الله كلش قوية، تشيل من 5 إلى 8 كيلو. شوفوا حبايبي، إذا تردون تحجزون متوفر الآن. هاي العجانة الصناعية، طبعا هذا steel، هذا ينشلع، هذا غلاف steel، تجي بيها سرعة، هاي السرعة الأولى من هاي الجهة، السرعة الثانية تخليها عكس الاتجاه. ما شاء الله كلش قوية، القياس مالتها 40 سنتيم، موجود اكو بيها ثلاث احجام بعد، حجم الوسط والحجم الصغير. هاي شوفوا حبايبي، هاي حجم الكبير، هاي حجم الوسط، هاي حجم الصغير. حجم الصغير تشيل من 1 الى 3 كيلو، من 3 الى 5 كيلو، من 5 الى 8 كيلو. اذا تحبون تحجزون متوفر الان.